شنو تقدر تفتح من مشروع ب100,000 فقط؟ تعالوا وياي خلينا نشوف. مشروعنا اليوم هو المعطرات. جاي يشوفون هاي المعطرات، طبعا هاي المعطرات كلش مرغوبة، نسائية رجالية. عندكم هاي الريح، هاي الريح عندكم شعبية، تنباع واحدة ب1000، تنباع ب1500، لين عليكم الدرزن تقريبا ب10,000. عندكم هذا الثاني هاي جاي ينباع ب5000، العطور عليكم اقل من 2000. عندكم هذا معطر غني عن التعريف، معطر سكرت اكيد كلكم تعرفونه، جاي ينباع ب3000 واثنين ب5. هنا عندهم ب1500 فقط، 12 قطعة ب15,000. عندهم هذول المعطرات الدبدوب، جاي يشوفون هذول المعطرات مشكلة دبدوب، 12 قطعة ب11,000. ويشوفون انواع مختلفة. وعندكم هاي المعطرات الشعبية بالكرتون، خلينا نشوفن هاي المعطرات الشعبية بالكرتون 12 قطعة ب9000، يعني تقدر تبيعها الوحدة ب1000 دينار. شوفوا عندكم هذا عطر قلاها زايد. وهذا المشروع تقدر تفتحه ب100,000 فقط. طبعا كلكم تعرفون ايش قد مرغوبة العطور والرياح. هاي الرياح جت تنباع ب5000، انت تقدر تبيعها ب3000. كذلك المعطرات جت تنباع ب2.5 باغلب المحلات، انت تقدر تبيعها ب2000، تقدر تبيعها ب1500 لان هي رخيصة عليك. اللي يريد يعرف هذا المحل وين خليه يدخل على الجزء الاول، موجود العنوان وموجود الرقم وموجود تفاصيل كاملة. ولهنا وصلنا لنهاية الجزء الثاني، انتظروني بالجزء الثالث ومشروع ثالث ان شاء الله. لا تنسون تسوون like ومتابعة حتى توصلكم فيديوهاتي، وتحياتي لكم.